مشاهدي الكرام، مرحبا بكم مرة ثانية في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي ندخلوا فيه لونيتي 6 لا سومين 1 بالنسبة للتوريزم. اذا غادي نبداو على بركة الله. اول شيء هو نعرفوا لاكتيفيتي اورال ديال هاد لونيتي هادي. اذا العنوان ديالها هي بون فواياج. اذا بون فواياج هو سفر سعيد. سفر سعيد. اذا الهدف من او لوبجيكتيف من هذا الدرس هو راكونتي ان فواياج. اذا تحدثوا ولا نحكيو عن سفر. اذا نحكيو على السفر. بعض الاحيان الانسان كيمشي يقوم بسفريه، شي سفريه لمكان ما، وكيجي كيسولوه الاصدقاء ديالو، الناس اللي كيخدموا معاه والناس الاصحاب ديالو كيبقاو يسولوا على داك السفر، وهو كيبقى يعاود على داك السفريه ديالو. اذا هذه هي راكونتي ان فواياج. اذا هذا هو العنوان او عفوا الهدف من هذه الحكايه. اذا غادي نلاحظوا جيدا هنا. اذا اول شيء كيسولوا الاستاذ كالعاده دائما observe bien l'image. observe bien l'image. اذا ماذا تلاحظ في الصوره؟ ماذا تلاحظ في الصوره؟ تلاحظوا جيدا الصوره. كنشوفوا الصوره عندنا دي زونفون. اذا هادو دي زونفون. اذا شكون؟ دو في et un garçon. et aussi اش كنشوفوا مع هاد لي زونفون هادو؟ عندنا ثلاثه المعالم تاريخيه. اذا هادو معالم تاريخيه. اذا حنا هادو كاملين غنتعرفوا على الاسماء ديالهم من خلال واحد قبل ما نعرفوا على الديالوغ. غادي السؤال الاول اللي كيسولونا الاستاذ كو ريبريزونت لي زيماج ديغيير ديال لي زونفون. اذا قال لك شنو كتمثل هاد الصور هادي اللي جايه وراء الاطفال. اذا اش كتمثل؟ هي كتمثل مآثر تاريخيه. اذا مآثر تاريخيه. اذا وايضا غيسول واحد السؤال دو كوا بارل لي بيرسوناج، عن ماذا يتحدث هؤلاء الاطفال. اذا ربما هاد الاطفال هادو يتحدثون عن هذه المآثر التاريخيه، ربما. اذا هادو فقط بعض لي زيبوتيز اللي كنحطوهم قبل ما كنتصنتوا الديالوغ. اذا غادي نتصنتوا الان الديالوغ. اذا هذا هو الديالوغ ديالنا. حيد الكتاب باش الديالوغ يبان لنا جيدا. إذا غنبداو بسم الله. Marine est allée à Rabat. Marine est allée à Rabat. Elle raconte son voyage à ses amis. Poule. Marine, c'est vrai que tu as visité Rabat, la capitale du Maroc? Marine, oui, je suis allée avec mes parents à Rabat. Simone, raconte-nous ton voyage. Marine, le premier jour, un guide sympathique nous a menés voir la tour Hassan, sur le minaret d'une mosquée qui a été construite au XXe siècle. Deuxième siècle, deuxième siècle. Poule. Et après, Marine, ensuite nous avons visité un beau monument, le mausolée Mohammed V. Elle est richement décorée de marbre, de zélige, de bois et de plâtre. Simone, c'est tout? Marine, puis nous avons visité le musée des arts traditionnel marocain qui se trouve dans la Kasbah d'Oudaya. Simone, quel beau voyage. إذا هذا فيما يخص القراءة. غادي نقرأ هذه المرة هذه مع الشرح. القراءة مع الشرح. Marine est allée à Rabat. Elle raconte son voyage à ses amis. إذا قالك مارين سافر للرباط. Elle raconte son voyage à ses amis. وجلس كيحكي السفريه ديالو الاصدقاء ديالو. اذا اش قال ليه بول هو اللي هضر. قال ليه مارين
c'est vrai que tu as visité Rabat. قال لي واش بصح سافرتي الرباط؟ لا كابيتال دو ماروك يعني عاصمة المغرب. اش قال ليه مارين؟ مارين هي الفتاة قالت لهم وي جو سوي زالي افيك مي بارون ا غابا. قالت لهم نعم لقد زرت مع الاباء الوالدين ديالي مدينة الرباط. سيمون راكونت نو تو فواياج. قال لي عاود لينا على السفر ديالك. مارين لو بروميير جور اذا في اليوم الاول ان غيد سامباتيك قال لي مرشد سياحي لطيف. نزاموني فواغ لو تور حسن. قال ليه مرشد سياحي لطيف اخذنا لنرى صومعة حسان. sur le minaret d'une mosquée qui a été construite au. إذن قال لهم في اليوم الأول مرشد سياحي لطيف أخذنا لنرى صومعة حسان. سي لو مينارا إنها مئذنة. مينارا هي المئذنة. مئذنة دون موسكي ديال واحد المسجد. كي a été construite التي بنيت أو ديزيام سياكل في العقد ولا في القرن الثاني عشر ميلادي. اش قال ليه بول اي ابري ومن بعد ensuite من بعدها nous avons visité un beau monument. قال ليه من بعدها nous avons visité ذهبنا لزيارة معلمة un beau monument يعني معلمة تاريخية. لا موزولي محمد 5. اذا ضريح موزولي هي ضريح موزولي محمد 5 ضريح محمد الخامس. il est richement décoré de marbre. قال ليه انه غني il est richement غني بالديكورات يعني ديكوري دو ماربغ. شنو هما ماربغ؟ الرخام. ماربغ هو الرخام. ماربغ عقلوا عليه ماربغ ماشي لاغبغ. لاغبغ الشجره ماربغ هو الرخام. دو زليج. زليج اذا كنا كنعرفوا زليج دو بوا اي دو بلاتر. دو بوا اي دو بلاتر من الخشب و بلاتر هو القبص. بلاتر دو بلاتر. سيمون سي تو. قال ليه هذا كل شيء. قال ليه بوي nous avons visité le musée des arts. قال ليه بعدها زرنا le musée des arts يعني زرنا متحف الفنون. des arts هما الفنون. des arts traditionnels متحف الفنون التقليدية. traditionnel هي التقليدية. marocain المغربية qui se trouve dans la كسبة دودايا. قال ليه زرنا متحف الفنون التقليدية المغربية التي تتواجد في قصبة الوداية. مزيان. اش قال ليه سيمون؟ كيل بو فواياج. قال له يا له من سفر جميل ولا رائع. اذا هذا فيما يخص قراءه مع الشرح ديال هذا. اذا دابا الان غادي نقراها كلمه بكلمه باش اللي عنده شي مشكل في القراءه ما يوحلش. اذا نحاول انني نقرب الكاميرا. اذا مارين اي اليا غابا. إذن Marine est allée à Rabat. Elle raconte son voyage à ses amis. Paul. Marine, c'est vrai que tu y as visité Rabat, la capitale du Maroc. Marine, oui, je suis allée avec mes parents à Rabat. باش نشير لواحد الشيء هنايا درت لكم واحد هذه كتسمى لا ليزون. فاش كتكون اس مع فويال كتقرا زا. جو سوي زا هي جو سوي الي ولكن كتجي في النطق قاصحه كنقولوا جو سوي زالي. سيمون raconte-nous ton voyage. Marine, le premier jour, un guide sympathique nous amenait, nous amenait voir la tour Hassan. C'est le minaret d'une mosquée qui a été construite au XIIe siècle. Paul. Et après, Marine,
Ensuite, nous avons إذا عندنا واحد لا ليزون هنا أيضا. Nous avons visité un beau monument, le mausolée Mohammed V. Il est richement décoré de marbre, de zélige, de bois et de plâtre. Simone, c'est tout, Marine. Puis nous avons visité le musée des arts traditionnels marocains qui se trouve dans la كسبة. حنا واخا كاينه اش ما كنقراوهاش كسبة دي ودايا. سيمون quel beau voyage. اذا هذا في كل ما يخص قراءة النص مع الشرح. اذا الان غادي نمروا للاسئله اللي كتكون من بعد ما كتقرا كيقرا المتعلم الديالوج وكيفهمو. اذا دابا الان خاص بجيكوت اي جو كومبرون. اذا السؤال الثالث يقول، قبل ما غنبداو بالسؤال الثالث اذا غنرجعوا السؤال الاول اللي هو كو ريبريزونت لي زيماج ديغنيير لي زونفون. اذا قلنا الجواب لي زيماج ريبريزونت دي مونيمون هيستوريك. شنو هي دي مونيمون هيستوريك؟ هي معالم تاريخيه. اذا هذا هو الجواب الصحيح. اذا لي زيماج ريبريزونت دي مونيمون هيستوريك. اذا هذا هو الجواب الصحيح بالنسبه للسؤال رقم 1. دابا الان نمر السؤال رقم 2. اش كيقول السؤال رقم 2؟ دو كوا باغ لي بيرسوناج. اذا هادو قبل من قراءه الديالوج راه كنت درتهم لكم شفويا بالعربيه. دابا الان كنحاول نعطيكم الاجوبه مكتوبين. دو كوا باغ لي بيرسوناج. اذا قلنا il parle de ces monuments كيتحدثوا ربما حول هاد المعالم التاريخيه. il parle de ces monuments. اذا هذا هو الجواب الصحيح. il parle de ces monuments. السؤال الثالث، كي سون لي بيرسوناج. اذا شكون هما هاد لي بيرسوناج؟ اذا في الديالوج راه كاتبه لكم. اذا لي بيرسوناج، اذا غنقولوا لي بيرسوناج سون كاين مارين، بول، سيمون. اذا مارين، بول، سيمون. وشكون اللي كيتحدث لهم على هاد السفريه ديالهم؟ اذا هي مارين. اذا تقريبا غتكون مارين هي هذه اللي من هنايا، وبول وسيمون. اذا لي بيرسوناج سون بول، مارين، سيمون. إذن هذا هو الجواب. إذن رابعا، où Marie est-il parti؟ قال لك أين ذهبت مارين؟ إلى أين ذهبت؟ إذن اش غادي نقولوا في الجواب؟ ماري est partie à Rabat. إذا مارين ذهبت إلى الرباط. إذا مارين est partie à Rabat. إذا هذا هو الجواب الصحيح. مارين est partie à Rabat. نمشيو للسؤال رقم 5. كيسكو لا تور حسن؟ ما هي شنو هي صومعة حسان؟ كيسكو لا تور حسن. إذا ما هي صومعة حسان؟ شنو هي صومعة حسان؟ إذا لا تور حسن est le minaret d'une mosquée qui a été construite au 2e siècle. إذا لا تور حسن est le minaret d'une mosquée qui a été construite au 2e siècle. إذا شنو هي مئذنة. ميناري قلنا مئذنة ديال المسجد، دون موسكي ديال المسجد كي a été construite التي تبنات أو تشيدات أو إذا في القرن 12 ميلادي. إذا هذا هو الجواب الصحيح. إذا لا تور حسن est le minaret d'une mosquée qui a été construite au 2e siècle. إذا هذا هو الجواب الصحيح. إذا السؤال السادس، où se trouve le musée des arts traditionnels؟ قال لك أين يتواجد متحف الفنون التقليدية؟ فين كيتواجد؟ où se trouve. إذا أين يتواجد متحف الفنون التقليدية؟ إذا il se trouve. إذا الجواب هو il se trouve كيتواجد dans le قصبة دي ودايا أغابة. إذا كيتواجد هو في قصبة الودايا في الرباط اللي قريبة الحسن، مسجد الحسن الثاني. إذا il se trouve dans le قصبة دي ودايا أغابة.
il se trouve dans le Casbah de Daya Araba. إذا هذا هو الجواب الصحيح. إذا السؤال الأخير و7 هو que fit Marine dans ce dialogue. إذا قال لك اش كدير مارين في هذا الحوار ولا في هذا النقاش، ماذا تفعل؟ اش كدير في نظركم مارين؟ إذا مارين raconte son voyage à أغابة. إذا مارين كتعاود ولا كتشرح السفر ديالها للرباط الأصدقاء ديالها، وهذا هو الهدف الأصلي من النص. إذا مارين raconte son voyage à Rabat. Marine raconte son voyage à Rabat. إذا كنتمنى المبتغى ديال أو الهدف ديال الدرس يكون وصلكم. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم. قبل ما ننسى كاينين هنايا دي زاكتيفيتي اورال اللي كيكونوا فيهم دي ديالوج. اللي بغى اننا نحطوا الديالوج في فيديو خاص به، يعني فيديو خاص يتشرح فيه الديالوج وهذا، ومن بعد نديروا فيديو خاص بالاسئله والاجوبه، يخليه لنا في التعليقات. وما تنساوناش بلي لايك ديالكم. شكرا على حسن تتبعكم، وفي فيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.